مصر واليمن كيان واحد، ومن الطبيعي جدا أن يقبض على الجاسوس في اليمن وأن يحاكم في مصر. في العام 1971 ما الذي دفع بالكيان إلى تجنيد أحد أهم ضباط الموساد كجاسوس له في اليمن شماله وجنوبه؟ ولماذا اليمن تحديدا؟ ما هي طبيعة المعلومات الاستخباراتية التي رصدها الجاسوس في فترة تواجده في عدن وصنعاء وتعز وإب قبل أن يقوده مصيره للوقوع في قبضة الأمن اليمني في الحديدة؟ كيف فشلت محاولات تل أبيب في تنفيذ عملياتها الأمنية لإنقاذه أو اغتياله في أحد أحياء العاصمة صنعاء؟ وما هو دور نائب القائد العام الشهيد إبراهيم الحمدي في مواجهة الضغوطات الدولية وإصراره على تسليم هذا الجاسوس لمصر للاستفادة من المعلومات والأسرار الهامة التي في حوزته، والتي ساهمت لاحقا في انتصار المصريين في حرب أكتوبر سنة 1973؟ كل هذه الأسئلة سنحاول الإجابة عنها في هذا الفيديو، فابقوا معنا. بدأت الحكاية في 11 من يونيو سنة 1971 عندما أقدمت قوة من الجبهة الشعبية في الأراضي المحتلة لتنفيذ عملية هجومية خارج إسرائيل بقذائف الRPG على ناقلة نفط في مضيق باب المندب، كانت تنقل النفط من إيران إلى إسرائيل. هذا الهجوم أثار مخاوف لدى إسرائيل من احتمالية وقوع المزيد من الهجمات على خطوط سفن الشحن الإسرائيلية جنوب البحر الأحمر، ما دفعها للإعداد لعملية استخباراتية عاجلة مهمتها جمع معلومات عن اليمن تحسبا لتفعيل أحد خياراتها المتمثل في شن ضربة عسكرية تأديبية لليمن. كون منفذي الهجوم حسب ظنهم انطلقوا من الأراضي اليمنية وعادوا إليها بعد العملية، بالإضافة لجمع معلومات عن التهديدات الإضافية في المضيق ونشاط فدائيي الأراضي المحتلة والذي يحتمل تواجدهم في اليمن. هذه المخاوف جعلها تستدعي واحدا من أهم ضباط الجهاز ويدعى باروخ زكي مزراعي، ضابط يهودي من أصل مصري، وكان هذا الضابط هو الخيار الأمثل لهم كونه من أصول مصرية شرقية ويجيد اللغة العربية وملامحه لا تثير حوله الشكوك. أخضع هذا الضابط لبرنامج تدريبي مكثف وعاجل استمر ل10 أيام قبل أن يتم إرساله إلى المركز الإقليمي للموساد في نيروبي، ومنه إلى أسمرة ثم إلى اليمن. وصل باروخ عدن في 20 يونيو سنة 1971 حاملا هوية زائفة وجواز سفر مغربي مزور متضمنا البيانات التالية: الاسم أحمد سعيد الصباغ، الجنسية مغربي، المهنة تاجر ألعاب أطفال وسائح يهوى التصوير. وبحسب اعترافاته في صنعاء لاحقا والوثائق التي ضبطت لديه، فقد استطاع في عدن جمع كم هائل من المعلومات والصور حول مقرات المعسكرات هناك وتفاصيل ميناء عدن ومواقع المباني والدوائر الحكومية، ومعلومات أخرى عن طبيعة النظام الحاكم في عدن وصراعاته وحجم تأثير المعسكر الشرقي السوفيتي عليه، ومعلومات عن طبيعة التوتر القائم حينها بين الجنوب والشمال والتي أدى لصدور قرار التجنيد الإجباري في عدن. ظل في عدن لمدة أسبوعين تقريبا، أنهى خلالهما مهمته في جمهورية اليمن الديمقراطية بنجاح، ليعود لنيروبي ويسلم تقريره النهائي لمركز الموساد هناك. نجاح مهمة باروخ الاستخباراتية في اليمن الجنوبي شجع جهاز الموساد إلى تكليفه في العام التالي للسفر إلى شمال اليمن لتنفيذ نفس المهمة الاستخباراتية التي نفذها في الجنوب. وصل إلى مطار تعز قادما من أسمرة في منتصف مايو سنة 1972 حاملا نفس الهوية السابقة في عدن، وقبل هبوط الطائرة بدأ يلتقط الصور لمطار تعز من نافذة الطائرة، وهو ما أثار شكوك الركاب واستغرابهم. وهناك في تعز لم يدم مكوثه هناك سوى بضع ساعات لينتقل لإب، وفي كلا المدينتين تجول فيهما وجمع ما استطاع من معلومات وصور عن المواقع العسكرية والمقرات الحكومية. توجه إلى صنعاء، وهناك في العاصمة أقام في أحد الفنادق الموجودة بالقرب من ميدان التحرير وسط المدينة، ومن خلال نافذة غرفته المطلة على جانب كبير من العاصمة التقطت عدسة كاميرته العديد من الصور، ثم تجول في الأسواق والشوارع. وكما أفادت اعترافاته لاحقا ومن خلال ما تم ضبطه من صور وتقارير بحوزته، فقد اتضح أنه جمع معلومات عن كل شيء رآه في صنعاء، حتى عن تفاصيل الأكلات اليمنية
اليمنية السلتة وبنت الصحن وغيرها، دونها في مسودات تقاريره وتفاصيل أخرى حول الجو العام المجتمعي والسياسي والعسكري والجبلي. والتقطت عدسة كاميرته عشرات الصور للمقرات الحكومية والعسكرية ومقرات مباني الأمم المتحدة، ودون تفاصيل مواقعها بكل دقة في تقاريره المضبوطة. بعد أن أكمل مهمته في صنعاء توجه نحو الهدف الأبرز له، وهي محافظة الحديدة، كونها الواجهة الاقتصادية والمنفذ البحري السيادي الأهم لليمن الشمالي، ونظرا لقربها من الخط الملاح الدولي في البحر الأحمر. وصل الحديدة، وهناك وحسب ما ذكره وزير الداخلية حينها علي سيف الخولاني في مؤتمر صحفي، فقد استطاع هذا الجاسوس الإسرائيلي تشكيل خلية استخباراتية مكونة من 8 يمنيين و3 أجانب، ومن خلال هذه الشبكة استطاع جمع صور ومعلومات دقيقة حول الحديدة والمقرات الحكومية فيها وعن المواقع العسكرية في المنطقة. زار الجاسوس الإسرائيلي الصليف وكمران ومجموعة من الجزر، وتمكن من الحصول على تصريح لدخول الميناء بصفته تاجر مغربي، ليستغل هذا التصريح للتجول في أقسام الميناء المختلفة، ورصد كل التفاصيل الدقيقة عن مواقع مخازنه ومستودعاته ومبانيه، وعن مساحاته ومداخله وحجم حركة الشحن التجاري فيه، وتفاصيل المواقع العسكرية المحيطة به. بعد أن أكمل مهمته وقبل يوم واحد من الموعد المقرر له مغادرة اليمن، تم إلقاء القبض عليه من قبل الأجهزة اليمنية. طبعا لدينا أكثر من رواية حول الطريقة التي تم اكتشافه بها والقبض عليه: الرواية الإسرائيلية والرواية اليمنية الرسمية حينها، ثم الرواية التي أفصحت عنها دائرة التوجيه المعنوي للقوات المسلحة اليمنية في صنعاء قبل 3 سنوات من خلال فيلم وثائقي حول ملف جاسوس السبعينات في اليمن. الرواية الإسرائيلية تقول أن الحظ السيء للجاسوس مزراحي كان السبب في سقوطه، ففي أثناء تواجده في اليمن جلس مع ناشط يمني، وصادف أن هذا الناشط اليمني كان تحت المراقبة من قبل أجهزة الأمن اليمنية، وعندما تبادل مزراحي الحديث معه أثار الشكوك حوله، وهو ما دفع بالأمن اليمني لوضع مزراحي أيضا تحت مراقبة المخابرات اليمنية، ليتم اعتقاله بعدها بعدة أيام. أما الرواية اليمنية الرسمية والتي ذكرت في المؤتمر الصحفي لوزير الداخلية حينها علي سيف الخولاني، فتقول أنه قبض على الجاسوس الإسرائيلي بعد عملية رصد استمرت لأيام، وتم إلقاء القبض عليه يوم 26 مايو سنة 1972 عندما كان يلتقط صورا لميناء الحديدة. أما الرواية الأخيرة فقد ذكرت في فيلم وثائقي صدر قبل 3 أعوام عن دائرة التوجيه المعنوي للقوات المسلحة في صنعاء، مفادها أنه بالصدفة قبل الموعد المفترض لمغادرة الجاسوس بيوم واحد، قرر هذا الجاسوس التقاط صور إضافية للجانب الشمالي لميناء الحديدة، فرآه ضابط يمني ينتمي للدفاع الساحلي وهو النقيب محمد المقبلي، رآه يلتقط صورا وبطريقة مريبة، ما دفعه للإمساك به. وما أثار شكوك النقيب أكثر هو محاولة هذا الجاسوس دفع رشوة مالية له مقدارها $2000 حتى يدعه وشأنه، ما جعل النقيب المقبلي يصر على اقتياده وتسليمه للجهات الأمنية. بعد اعتقاله باشرت الجهات الأمنية في الحديدة التحقيق معه ومصادرة كاميرته، وفي البداية ولأنه ضابط متمرس ومدرب على مثل هذه الحالات أنكر أنه على علم بأن المواقع التي قام بالتصوير بها هي مواقع حساسة عسكرية وحيوية، وأن كل صوره مجرد توثيق شخصي لزيارته للبلد، وبدأ يروي حكايته بأنه مجرد تاجر ألعاب وأخ عربي أحب اليمن. باشرت الجهات الأمنية بتفتيش غرفته ومقر إقامته، وهناك عثروا على 320 صورة معظمها لمواقع عسكرية وحيوية وخرائط كان يرسمها بيده، ومنها خريطة متكاملة عن ميناء الحديدة، أبوابه وأرصفته البحرية وكل تفاصيله، ورسومات توضيحية للمواقع الاستراتيجية المحيطة به، ومصفوفة معلومات مدونة بأكثر من لغة، منها ما كتب بالعربية والجزء الأغلب منها كتب بلغات أجنبية. وبعد الاستعانة بمترجمين توصلت الجهات الأمنية إلى أن المتهم كان يحرص أن يكتب باللغة العربية، ما يؤكد أنه تاجر، أما ما يتعلق بمهمته كجاسوس فكان يكتبه بلغات أخرى.
وذكرت دائرة التوجيه المعنوي العسكري في الوثائق المنشورة أن خلاصة تقريره النهائي الذي كان ينوي تسليمه للمقر الإقليمي للموساد في نيروبي عثروا فيه على العديد من المعلومات. على سبيل المثال في الصفحة 15 من تقريره معلومات تتطرق إلى مقرات الأمم المتحدة والهيئات الدولية في صنعاء والحديدة، ومعلومات أخرى حول موقع مطار الحديدة، وإشارته في التقرير لوجود طائرات فيه مدنية وحربية. وما أكد للأمن أن قصة المدعو أحمد الصباغ خطيرة، وأكبر مما هو متوقع هو عثورهم على معلومات مكتوبة بالحبر السري. ومع كل تلك الأدلة إلا أن المدعو أحمد الصباغ ظل يخفي شخصيته الحقيقية ويتلاعب في أقواله. وهنا جاءت التوجيهات لنقله فورا إلى العاصمة صنعاء في 29 من يونيو 1972. في الطريق فشل الجاسوس مزراحي في رشوة أحد الضباط مقابل إخفاء وإتلاف أوراق ومعلومات معينة. تقول المعلومات المعلنة في تقرير دائرة التوجيه المعنوي أنه تم احتجاز المدعو أحمد الصباغ في مقر وزارة الداخلية، وبعد أقل من أسبوع باشرت السلطات هناك فتح أول تحقيق لها مع الجاسوس الإسرائيلي باروخ زكي مزراحي. وبعد مواجهته بالأدلة المضبوطة والتي تشير جميعها لنشاطه الجاسوسي وبحكم خبرته في التعامل مع هذا النوع من التحقيقات، حاول التلاعب بالأجهزة الأمنية وابتكار قصة مفبركة لا يمكن التشكيك بصحتها، إذ أنه اعترف فيها أنه بالفعل جاسوس ولكن ليس لإسرائيل وإنما لأمريكا، مصمما على أنه لم يكن سوى تاجر مغربي أرغمته الظروف للعمل مع خلية تابعة للمخابرات الأمريكية. وللتقليل من وقع ما كان بحوزته من صور ووثائق، قال إن الخلية الأمريكية مكلفة باستهداف الاتحاد السوفيتي والنشاط الشيوعي في المنطقة، وكان يهمها أن تعرف تفاصيل الوجود السوفيتي في الحديدة. وأرجعت دائرة التوجيه المعنوي في فيلمها الوثائقي إلى أن الهدف من تلك الرواية التي ابتكرها الجاسوس هي استعطاف السلطات بصنعاء التي كانت وقتها تعمل على الترتيب لإعادة تطبيع العلاقات مع واشنطن، وهو بذلك حاول أن يرسم خارطة لفك أسره عن طريق اللعب على وتر العلاقات المتوترة حينها بين نظامي اليمن الشمالي والجنوبي، وصلة السوفيت حينها بالنظام في جنوب اليمن، وكاد أن ينجح في ذلك. كان باروخ مدربا بشكل جيد على مقاومة التحقيقات، وتمكن من تضليل سلطات التحقيق التي وجدت نفسها حائرة بين خيار الاستمرار في احتجازه أو مخاطبة الولايات المتحدة الأمريكية. غير أن نائب القائد العام للقوات المسلحة إبراهيم الحمدي حسم القضية من خلال طلب الاستعانة بالمخابرات العامة المصرية. استجابت المخابرات المصرية للطلب اليمني، وأرسلت على الفور ضابطا من قسم مقاومة التجسس وخبيرا مختصا بتحليل الصور. فور وصول الضابط وخبير قراءة الصور إلى صنعاء، باشر الضابط إجراءات الاطلاع على ملف التحقيق، وبحكم خبرة ضابط المخابرات المصرية استطاع كشف مزاعم الجاسوس حول ارتباطه بالمخابرات الأمريكية، بل وحول كونه مواطن مغربي من أصله، وخاصة بعد أن عرض على الجاسوس مخاطبة السفارة المغربية لمساعدته، ليرفض الجاسوس بشدة، وهو ما قادهم للتواصل مع الخارجية المغربية، والتي أكدت أن المدعو أحمد الصباغ لا علاقة للمغرب به، ولم يصدر أي جواز مغربي بهذا الاسم. كشفت كذبة باروخ، ومع كثرة القصص التي كان يسردها كانت المخابرات المصرية تعمل مراجعة لخطوط رحلته قبل أن يصل إلى اليمن، وبعد تحريات حديثة كشفت ارتباطه بمركز الموساد الإقليمي في نيروبي، واستطاعت الوصول لاسمه الحقيقي وهو باروخ زكي مزراحي. تمت مكاشفته بالحقيقة التي نسفت كل رواياته الزائفة، لينهار بعدها ويقوم بالكشف عن شخصيته الحقيقية، وبدأ يعترف وبخط يده بكافة المعلومات التي ظل لأكثر من شهر يرفض الإدلاء بها. في محاضر اعترافات باروخ زكي مزراحي كان السؤال الأبرز المطروح حينها: لماذا اليمن؟ وهنا قال باروخ أن وجوده في اليمن لم يكن لمجرد تنفيذ عملية عادية، بل لتنفيذ مهمة استثنائية تعد من أبرز المهام والعمليات الاستخباراتية في جهاز الموساد بالمنطقة، إذ قال بأن الأمر يتعلق بالأمن القومي لإسرائيل وبأهمية باب المندب لها.
من واقع الاعترافات الأولية شعر الجانب المصري أنه أمام صيد ثمين متمثلا بجاسوس إسرائيلي له مكانة مهمة في جهاز الموساد، فطلب تسليمه الجاسوس لنقله إلى القاهرة. ولكن وزير الداخلية علي سيف الخولاني اعترض على الطلب المصري بحجة أن واقعة التجسس جرت في اليمن وفيها تم القبض عليه، ومن الواجب أن يحاكم في اليمن وليس في مصر. انتقل مصير الجاسوس الإسرائيلي إلى الرئاسة في صنعاء، وجرت اتصالات عليا بين الرئيس المصري حينها أنور السادات والرئيس اليمني القاضي عبد الرحمن الإرياني، تركزت حول الطلب المصري نقل الجاسوس إلى القاهرة. وفي مناقشة الرئيس الإرياني مع أركان نظامه حول قرار التسليم من عدمه، كان هناك رأي يعارض تسليمه بقيادة الوزير علي سيف كما أسلفنا، ورأي يوافق على عملية التسليم. هنا تدخل إبراهيم الحمدي رحمه الله وأجنى على الإرياني أن محاكمة الجاسوس في اليمن ستكون عملية دعائية بحتة، لكن المصريين قد يجدون فيه ذخيرة مهمة وفائدة عملية. هنا انحاز الرئيس الإرياني لرأي الحمدي ووافق عليه وقضي الأمر. أنا أصريت إن أقابلك الليلة لأني مؤمن بقيمة الوقت، وبعد الأخبار اللي قالها لي سيادة العقيد إبراهيم الحمدي رئيس الأركان. أهلا وسهلا يا فندم. أهلا بك. أنا بلغت السيد رئيس الوزراء بتحرك إسرائيلي. كويس أوي، يعني سيادتك مقدر خطورة الموقف. ولأجل هذا أنا اقترحت على سيادة الرئيس تسليم المتهم للسلطات المصرية، وخطة خروجه مسؤوليتكم وإحنا في خدمتكم. موافقة الإرياني لتسليم الجاسوس مصر دفع الوزير علي سيف الخولاني لقطع حبل السرية حول العملية، وعقد مؤتمرا صحفيا أعلن فيه عن خبر القبض على جاسوس إسرائيلي، فانتشر الخبر واهتزت تل أبيب لذلك النبأ، وعلى الفور اتخذ الموساد إجراءاته، فأرسل في البداية الإثيوبي صالح عبد القادر كبير إلى صنعاء مدعيا أنه محامي، وطلب اللقاء بموكله أحمد الصباغ في السجن. كان المحامي مرتبطا بجهاز الموساد وضمن خلية عمل طارئة شكلت في أديس أبابا، مهمتها العمل على الإفراج عن باروخ بأي ثمن في صنعاء. العروض المقدمة للجانب اليمني من خلال وساطات غير مباشرة تمثلت في دفع فدية عبارة عن مبلغ مالي كبير، مع استعداد الكيان لتزويد اليمن بشحنة أسلحة كاملة إذا ما استجاب للطلب الإسرائيلي. العروض والضغوطات الإسرائيلية وحتى الدولية دفعت بالمقدم محمد خميس قائد الأمن الداخلي للإدلاء بتصريح لوكالة الأنباء العراقية، أعلن أن الحكومة اليمنية قررت تسليم الجاسوس لمصر بحجة أن الجاسوس يحمل الجنسية المصرية. هنا كانت الصدمة الثانية في إسرائيل، والتي سارعت إلى اتخاذ إجراءات عاجلة، منها استنفار الجيش الإسرائيلي بقواته البحرية والجوية، والهدف منع وصول الجاسوس إلى القاهرة بأي ثمن. فيما قام جهاز الموساد باستدعاء مجموعة من قوة الكوماندوز، ويرجح أنهم من اليهود ذو الأصول اليمنية الذين هاجروا إلى إسرائيل، قاموا بتجهيز تلك المجموعة وتدريبها بشكل عاجل ومكثف استعدادا لإرسالهم إلى صنعاء في مهمة محددة، وهي إنقاذ الجاسوس الإسرائيلي أو التخلص منه. ومن خلال الأراضي الأثيوبية انتقلت تلك المجموعة عبر البحر إلى السواحل اليمنية ومنها إلى صنعاء. وفي يوم 21 من يوليو سنة 1972 كانت صنعاء على موعد تنفيذ أول عملية أمنية لجهاز الموساد الإسرائيلي من خلال محاولة اغتيال الضابط المصري وكذلك اغتيال الجاسوس باروخ، إذ قامت هذه المجموعة بنصب كمين محكم في أحد الأحياء غرب العاصمة صنعاء مستخدمة الزي الخاص بالأمن اليمني. وتم تبادل إطلاق الرصاص، ونجا الضابط المصري بأعجوبة، وتمكن الأمن اليمني من إفشال تلك العملية وإلقاء القبض على أحد أعضاء المجموعة الذي أرشد بدوره على بقية الأعضاء. لم يتم حينها الإعلان عن مصير تلك المجموعة، غير أن الصحفي المصري ماهر عبد الحميد والذي سمح له بالاطلاع على ملف القضية أثناء حكم الرئيس الحمدي أكد أن الضغط الشعبي والتوجه العربي ضد الكيان الإسرائيلي وقتها دفع بالسلطات اليمنية إلى إعدام كل أعضاء مجموعة الكوماندوز الإسرائيلية.
في تلك الأثناء كان باروخ يعلم يقينا أن الموساد سيسعى للتخلص منه بأي وسيلة، وهو ما دفعه لمحاولة الانتحار أكثر من مرة، كما صرح بذلك وزير الداخلية اليمني حينها علي سيف الخولاني. في تلك الفترة كانت سوارق وسفن حربية تابعة للكيان تجول البحر الأحمر في دوريات مستمرة لا تتوقف، إضافة إلى استنفار مروحية متخصصة في التعامل مع الغواصات، والهدف من ذلك منع وصول الجاسوس إلى مصر بأي ثمن، وهو ما دفع بصنعاء إلى الإسراع في عملية تسليم الجاسوس. وتولت المخابرات المصرية عملية استلام الجاسوس من الجانب اليمني عن طريق ضابطين مصريين أرسلتهما خصيصا لهذه المهمة، واشترط الجانب اليمني أن يقع على عاتق الجانب المصري اختيار الطريقة المناسبة لنقله إلى القاهرة. وكان التحدي الأصعب هو اختيار طريقة نقله في ظل نية إسرائيل منع ذلك النقل حتى لو كلفها ضرب وإسقاط أي وسيلة نقل جوية أو بحرية لهذا الجاسوس. كانت الخطة التي أعدتها المخابرات المصرية في البداية تقتضي نقل باروخ عن طريق غواصة مصرية سترسو بالقرب من سواحل الحديدة، على أن يتكفل الضابطان المصريان بنقله من صنعاء إلى الحديدة دون أي حراسة، ووفق خطة مسبقة تقتضي المزيد من التمويل. وصل الضابطان المصريان إلى الساحل وإلى النقطة المتفق عليها، لكن الغواصة لم تصل. كان هناك فارق زمني، أو أن الجانب المصري كان قد قرر أن يستعيض الفكرة بفكرة أخرى. كان موقف الضابطين المسؤولين عن العملية صعب جدا ومقلق بالنسبة لهم، ولذلك رأوا أن يعودوا به إلى صنعاء والاستعانة بالشهيد إبراهيم الحمدي وقتها الذي كان نائبا للقائد العام. وعند عودتهم لصنعاء التقيا بالحمدي. يقول الضابط السابق والكاتب المصري ماهر عبد الحميد في كتابه جاسوس فوق البحر الأحمر أن الحمدي اقترح نقله من خلال طائرة ترسل من مهبط ترابي بالقرب من العاصمة صنعاء بدلا من المطار الرسمي الذي من المؤكد أن العين الإسرائيلية عليه. وعرض الحمدي لضباط المخابرات المصرية كل التسهيلات الممكنة لضمان سرية الإعداد والتنفيذ لعملية النقل، وهو ما حدث بالضبط، إذ وصل الجاسوس باروخ زكي مزراحي إلى مصر في يوليو 1972. ومع وصوله إلى القاهرة تعرض جهاز الموساد لانتكاسة مدوية، وحسب ما كتبه الضابط محمد رفعت في مجلة آخر ساعة المصرية في منتصف السبعينات، فإن مصر استفادت كثيرا من المعلومات الثمينة التي حصلت عليها من ضابط الموساد الإسرائيلي، وأن تلك المعلومات ساهمت في تسجيل مصر انتصارها التاريخي ضد الكيان الإسرائيلي في حرب أكتوبر سنة 1973. وبالقبض على مزراحي وتسليمه لمصر تكون اليمن قد أسهمت بدور غير مباشر في حرب أكتوبر، دور سبق الدور الآخر الذي اطلعت به أثناء الحرب عندما سمحت للبحرية المصرية بأن تغلق مضيق باب المندب. عقدت لباروخ زكي مزراحي محاكمة عسكرية قضت بسجنه 25 عاما مع الأشغال، إلا أنه بعد حرب أكتوبر جرت سلسلة مفاوضات وبتدخل من الخارجية الأمريكية تم التوصل إلى اتفاق تبادل أسرى تتضمن الإفراج عن الجاسوس مزراحي مقابل الإفراج عن عشرات من الأسرى المصريين والفلسطينيين في سجون إسرائيل، بينهم أشخاص تم إدانتهم بالتجسس لصالح مصر. وقعت صفقة تبادل إطلاق سراح باروخ بالأسرى العرب في أوائل مارس 1974.